علما ربي زدني علما ربي زدني علما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. اللهم أنت عدودي وأنت نصيري، بك أجول وبك أسول وبك أقاتل. اللهم أنت عدودي وأنت نصيري، بك أجول وبك أسول وبك أقاتل. اللهم أنت عدودي وأنت نصيري، بك أجول وبك أسول وبك أقاتل. اللهم أنت عدودي وأنت نصيري، بك أجول وبك أسول وبك أقاتل. اللهم أنت عدودي وأنت نصيري، بك أجول وبك أسول وبك أقاتل. اللهم أنت عدودي وأنت نصيري، بك أجول وبك أسول وبك أقاتل. اللهم أنت عدودي وأنت نصيري، بك أجول وبك أسول وبك أقاتل. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم منزل الكتاب سريع الحساب مجري السحاب اهزم الأحزاب. اللهم اهزمهم وزلزلهم. اللهم منزل الكتاب سريع الحساب مجري السحاب اهزم الأحزاب. اللهم اهزمهم وزلزلهم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علمنا من اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل
حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين. जल्दी हाजिर हो शाबाश, जल्दी हाजिर हो. मैंने बताया तो आए हाजिर है. जल्दी आ सामने सामने आ सामने जल्दी कर. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. की हो रहा है? कुछ नहीं, बस कभी ये थोड़ा ये कंधे वजनी और नहीं कंधे वजनी हो गए, थोड़े सेक निकल रहा है जिस्म से, नहीं दिल घबरा रहा है, गला दबा रहे हैं, नहीं क्यों दबा रहे हैं? नहीं दर्द हो रहा है, ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਇਆ दर्द हो रही है ਤੁਹਾਨੂੰ? ਨਹੀਂ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਕੀਤਾ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦੀ ਵੈਸੇ ਨਹੀਂ दिल तो नहीं घबरा रहा है इस टाइम? ਨਹੀਂ कंधे ते वजन, कमर की दर्द, किसी हो गए तो दस से ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜ਼ਰੂਰ ਮੈਂ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا. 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 بسم الله بسم الله بسم الله. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وأهاذره. أعوذكما بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وأهاذره. أعوذكما بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وأهاذره. أعوذكما بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وأهاذره. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما.
أعوذكما بكلمات الله التامة ومن كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذكما بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذكما بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعوذكما بكلمات الله التامة التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبلغ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يرج فيها ومن شر ما يرج فيها ومن شر ما يرج فيها ومن شر ما يخرج منها ومن شر ما يخرج منها ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار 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 ومن شر كل طارق إلا طارقا يترك بخير يا رحمن. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والقرآن أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الزاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطل فليس دونك شيء. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس وإن حاسد. الله يشفيك بسم الله يرقيك بسم الله يبريك ومن كل داء يشفيك ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين الله يشفيك. बस वो में ये थोड़ा जाए गले का ज़्यादा दबा रहे हैं बस थोड़ा थोड़ा गले के वजन है तो थोड़ा प्रेशर है थोड़े थोड़ा बहुत है इतना ज़्यादा निकाले तरह नहीं करता वो लोग ज़्यादा से है थोड़ा तेने क्यों लगा मेरा ही पोका मारा रुले भूखा मारना। देख रहा है ना तुम्हारी أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت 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 يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم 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 وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح أمر المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم
من همزه ونفخه ونفسه. جلدي حضروا جلدي شعرا جلدي حضروا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من نلقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر ويسوته ولا يفلح الساحر ويسوته ولا يفلح الساحر ويسوته ولا يفلح الساحر ويسوته فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار يرسل عليكما شواظ من نار يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشق السماء فكانت وردة كالدهان فإذا انشق السماء فكانت وردة كالدهان فإذا انشق السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواسي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Con Io?